النبيل البارع دون كيخوتي ذي لا مانشا، تأليف ميغيل دي سيرفانتيس سافيدرا. الفصل الثالث، في الطريقة الظريفة التي بها سلح دون كيخوته فارسا. وما أن أقلقه هذا الخاطر حتى عجل بالفراغ من هذا العشاء الفندقي الهزيل، وما أتمه حتى دعا صاحب الخان واقتاده إلى الإسطبل وأغلق الباب وجثى على ركبتيه أمامه قائلا: لن أنهض من حيث أجثو أيها الفارس الشجاع إلا إذا تفضل أدبك فتعطف علي بنعمة أريدها منك ستعلي من مجدك وتخدم الإنسانية. فلما رأى صاحب الفندق ضيفه جاثيا عند قدميه وسمع منه هذه العبارات، حدق فيه حائرا لا يعرف ما يفعل ولا ما يقول، وألح عليه أن ينهض، فلم يشأ النهوض إلا بعد أن وعده بإجابته إلى النعمة التي التمسها. فأجاب دون كيخوته: لم أكن أتوقع من كرمك غير هذا، وها أنا ذا أقول لك إن هذه النعمة التي أرجوها وكرمك سيمنحنيها هي أن تسلحني فارسا غدا صباحا، وأنا من ناحيتي سأسهر هذه الليلة في هيكل قصرك سهرة السلاح، وغدا تتحقق أقصى أماني حتى أقدر حسب ما يقتضيه الواجب أن أذرع أركان الدنيا الأربعة باحثا عن المغامرات ابتغاء مرضات المحتاجين، مما هو واجب الفروسية والفرسان الجوالين أمثالي الذين تدفعهم طباعهم إلى أمثال هذه الأفعال الجليلة. وكان صاحب الفندق خبيثا إلى حد ما كما كان يقال، بدأ يغتمزه في عقله، واقتنع تماما بهوسه حينما سمعه يقول هذه العبارات، لكنه لكي يهيئ زادا من الضحك تلك الليلة قرر أن يتابعه على هواه، فأجابه بأنه على حق تام في هذه الأمنية، وأن هذا القرار طبيعي ومن شأن ذوي الحسب اللباب الذين يتطاولون إلى أعراف المجد كما يدل عليه سيماه، وأردف قائلا: وأنا أيضا كنت في سني شبابي أزاول هذه المهمة الشريفة، فطوفت بأرجاء الدنيا سعيا وراء المغامرات، لم أقعد عن زيارة ربض الأعواد في مالقة وجزائر رايران وفرجار إشبيلية وسويقة سيغوفيا وميدان الزيتون في فالنسيا ودورية غرناطة وشاطئ سان لوغار وفرس قرطبة وفنادق طليطلة وأماكن أخرى كثيرة بلوت فيها سرعة أقدامي كما بلوت خفة يدي، وأوقعت آلاف ألوان الأذى، وغازلت الأرامل وروعت الكواعب وغررت باليتامى، حتى ذاع صيتي في كل المحاكم الإسبانية تقريبا. وفي النهاية جئت إلى قصري هذا أعيش معتزلا، آكل من مالي ومال غيري، وأستقبل فيه سائر الفرسان الجوالين من أي طبقة ومنزلة كانوا، لا لشيء إلا لأني أحبهم حبا جما، بشرط أن يشركوني في أموالهم لقاء نواياي الطيبة. ثم قال له أيضا إنه لا يوجد في القصر هيكل يقضي فيه سهرة السلاح، إذ هدم القديم لبناء آخر جديد، ولكنه يعلم أن هذه السهرة يمكن أن تمضي في أي مكان يشاءه المرء، وأن دون كيخوته يستطيع أن يسهر هذه الليلة في فناء القصر، فإذا ما تنفس الصبح أقيمت كل المراسم والطقوس المطلوبة بمشيئة الله، فيصبح فارسا مسلحا، فارسا لا كالفرسان. ثم سأله هل يحمل معه نقودا، فأجاب دون كيخوته قائلا إنه لا يحمل مليما واحدا، لأنه لم يقرأ أبدا في قصص الفرسان الجوالين أن أحدا منهم كان يحمل نقدا معه. فرد عليه صاحب الفندق بأن هذا غير صحيح،
لأنه وإن لم تذكر القصص الأمر، فإن مؤلفيها لم يروا من الضروري ذكر هذا الأمر البسيط الطبيعي، ألا وهو حمل النقود وارتداء القمصان البيض. فليس معنى عدم ذكرها إذن أن الفرسان الجوالين لا يحملون معهم منها، وهو واثق ومتأكد أن أولئك الذين امتلأت بذكر أفعالهم الكتب كانوا يحملون دائما وفي كل ظرف كيسا مليئا بالنقود وقمصانا وصندوقا صغيرا مملوءا بالمراهم لنس الجراح التي يصابون بها، إذ لا يصادف دائما أن يوجد في الحقول والقفار التي تجري فيها المعارك وتتلقى فيها الجراحات من يقوم بتضميدها، اللهم إلا إذا كان لهم صديق حكيم ساحر يهب لمعاونتهم فيرسل لهم على متن السحاب والهواء فتاة أو عفريتا معه قنينة فيها شراب، إذا ما شربوا منه بضع قطرات شفوا من جراحهم في الحال وكأنهم لم يصابوا أبدا. فإذا لم يتيسر هذا النوع من الإسعاف، رأى الفرسان القدامى أن من سداد الرأي في مثل هذه الأحوال أن يتزود حاملو أسلحتهم بالنقود وبعض ألوان العتاد الأخرى الضرورية مثل الفتل والمراهم لدسم الجروح وتضميدها. فلو حدث أن لم يكن لهم حاملو سلاح، وهذا أمر نادر جدا أن يكون، تولوا هم حملها كلها في خرج لطيف جدا حتى لا تبدو للناس، ويضعونها على غرابي الفرس وكأنها شيء آخر أكبر أهمية، ذلك أن عادة حمل الخرج اللهم إلا في مثل هذه الحالة الخاصة لم تكن متبعة عند الفرسان الجوالين. ثم نصحه بل أمره وكأنه إنما يأمر ابنه في السلاح أو من سيكون كذلك عما قليل ألا يسافر مرة أخرى بغير نقود ولا زاد من نوع ما ذكرناه، وسيرى كم سيفيده هذا الاحتياط في اللحظات التي يكون أبعد عن أن يفكر فيه. فوعده دون كيخوته أن ينجز ما نصحه به بكل دقة. ثم رتب كل شيء من أجل إجراء سهرة السلاح في فناء فسيح بجوار الفندق، فجمع دون كيخوته سلاحه ووضعه على حوض إلى جوار بئر، ثم احتضن ترسه وأمسك برمحه، وبحركة رشيقة أنشأ يغدو ويروح أمام الحوض. ولما بدأ هذه العملية كان الليل قد عسعس، وكان صاحب الفندق قد قص على النزلاء جنون ضيفه هذا وسهرة السلاح التي يقوم بها والاحتفال الذي سيقام لتسليحه فارسا. فتعجبوا من هذا الطائف الجنوني ومضوا يراقبونه من بعيد، وكان هو يتجول بخطوات بطيئة موزونة أحيانا، وأحيانا أخرى كان يستند إلى رمحه ويتعهد بنظره أسلحته دون أن يتحول عنها طول ساعة كاملة. ثم أرخى الليل سدوله كلها، بيد أن القمر كان يلقي ضوءا وضاحا ينافس من أعارته إياه أي الشمس، حتى كان كل ما يفعله الفارس المريد تأخذه عيون الجميع. وفي هذه اللحظة تراءى لأحد البغالين الذين نزلوا في الفندق أن يسقي دابته، وكان لا بد لهذا من رفع أسلحة دون كيخوته عن الحوض. فلما رآه هذا مقبلا صاح فيه بصوت عال: أنت أيا ما كنت أيها الفارس الجسور الذي أتيت لتمس سلاح أشجع الفرسان الجوالين الذين تقلدوا السيوف، حذار مما أنت فاعل، ولا تمسسها إذا شئت ألا تدفع حياتك ثمنا لتهورك. فلم يحفل البغال بما قال، ويا لسوء ما فعل، ولو حفل به لأبقى على صحته، بل أمسك بالسيور وألقى بالحزمة بعيدا. فما أن أبصر دون كيخوته ما فعل حتى ارتفع ببصره إلى السماء، واتجه بأفكاره فيما بدا إلى سيدته دولسينيا وقال:
أعينيني يا سيدتي في هذه الإهانة الأولى التي يعانيها هذا القلب الأسير لك، ولا عدمت مساعدتك وفضلك في هذا الخطر الأول. وبينا كان يتفوه بهذه الكلمات وأخرى تشبهها، ألقى بترسه ورفع رمحه بيديه وأهوى بضربة محكمة على رأس البغال، جندلته على الأرض في أسوأ حال. وكانت تكفي ضربة أخرى لاستدعاء جراح. ولما تم له هذا جمع سلاحه واستأنف التجوال ذاهبا جائيا بنفس الهدوء الذي كان فيه قبل. وبعد قليل اقترب أحد رفاق البغال ودون أن يعلم ما حصل، لأن الآخر كان لا يزال مجندلا فاقد الوعي ابتغاء سقي بغاله. لكن في اللحظة التي رفع فيها السلاح عن الحوض ألقى دون كيخوته بترسه ورفع رمحه من جديد دون أن يقول كلمة أو يلتمس شيئا من أحد، ثم شج رأسه دون أن يفتتها، شجها إلى 4 قطع. فهرع جميع من في الفندق على هذه الضجة ومعهم صاحب الفندق. فلما رآهم دون كيخوته احتضن ترسه وأمسك بسيفه وصاح: يا سيدة الجمال، يا معوان قلبي الضعيف، آن لك أن تلحظي بعيون عظمتك هذا الفارس عبدك الذي تنتظره هذه المغامرة المروعة. وبهذه الكلمات أحس أن القوة كلها تجمعت فيه، فلو هاجمه جميع البغالين في الدنيا لما تقهقر خطوة واحدة. وكان إخوان الجريحين لما شاهدوهما في هذا الحال قد بدأوا يرمون دون كيخوته بالأحجار التي انهالت عليه كالأمطار، وراح هو يدرأها عن نفسه بترسه، ولم يجرؤ على الابتعاد عن الحوض لئلا يترك سلاحه. فصاح صاحب الفندق فيهم أن يدعوا الفارس وشأنه، لأنه كما قال لهم من قبل رجل مجنون، وما دام مجنونا فسيخرج سليما حتى لو قتلهم عن آخرهم. وكان دون كيخوته من جانبه يصيح بأعلى صوته ناعتا إياهم بأنهم خونة كفرة، قائلا إن سيد القصر فارس جبان دنيء، إذ سمح بمعاملة الفرسان الجوالين على هذا النحو، ولو كان هو تلقى رتبة الفروسية لكشف عن خيانته. ثم وجه الخطاب إلى الجمع قائلا: أما أنتم أيها الأوغاد الأجناس الأدنياء فلست أحفل بكم في شيء، ألقوا حجارتكم علي وأقبلوا وهلموا، هاجموني بكل ما أوتيتم من قوة وسترون جزاء وقاحتكم المجنونة. وكان يلقي هذه الكلمات برباطة جأش واستكبار أثارا الرعب في من هاجموه، حتى إنهم توقفوا عن قذفه بالأحجار كما نصحهم صاحب الفندق. هنالك تركهم دون كيخوته يحملون الجريحين، واستأنف سهرة السلاح بنفس الجد والهدوء. لكن هذه المساخر لم تعد ترضي صاحب الفندق، فقرر أن يقفها عند حد وأن يسرع فيمنحه رتبة فارس قبل أن يقع مكروه آخر. فتقدم إليه بكل خضوع واستماحه العذر عما أبداه هؤلاء السفلة من وقاحة دون أن يعلم عنها شيئا، وهم قد لقوا عن استخفافهم هذا أبشع عقاب. وأعاد عليه ما قاله من قبل، وهو أنه لا يوجد هيكل في هذا القصر، على أن هذا الأمر غير ضروري فيما تبقى عمله، فإن الأمر الجوهري لتسليح المرء فارسا هو الضرب ضربتين على القفا والكتف حسبما يعرف عن مراسم نظام الفروسية، وأن هذا يمكن أن يتم في الخلاء. أما فيما يتصل بسهرة السلاح فالشرط قد توافر، لأن 2 ساعتين من السهرة كافيتان، وهو قد أمضى أكثر من 4.
وصدق دون كيخوته كل ما سمع، وقال إنه على استعداد لطاعته، ورجاه أن ينجز الأمر على أسرع وجه، لأنه لو هوجم مرة أخرى بعد أن يكون قد سلح فارسا فلن يدع شخصا حيا في القصر، اللهم إلا من يريده صاحبه فإنه سيبقي عليه احتراما له. وكان هذا إنذارا أقلق صاحب القصر، فراح يبحث عن دفتر سجل فيه ما أعطاه من تبن وشعير للبغالين، ثم عاد مصحوبا بصبي يحمل شمعة صغيرة وبالفتاتين المذكورتين إلى حيث ينتظره دون كيخوته، وأمر هذا الأخير بأن يجثو على ركبتيه، ثم أنشأ يتلو من دفتره كأنما يتلو صلوات، وفي أثناء القراءة رفع يده وصفعه على قفاه صفعة قوية، ثم ضربه بسيفه هو ضربة أخرى على كتفه، كل هذا وهو يتمتم بكلمات كأنها صلوات. فلما تم هذا أمر إحدى السيدتين بأن تنطقه بالسيف، ففعلت ما أمرت به برشاقة وحشمة بالغتين، إذ كان لا غنى عن الحشمة للتمالك من الضحك في كل نقطة من نقط هذه المراسم، بيد أن الشجاعة التي أبداها هذا الفارس المريد كانت كافية لأن تفرض الاحترام على الجميع. وقالت له السيدة الطيبة وهي تنطقه: جعل الله سيادتك فارسا سعيدا جدا وافر الحظ في المعارك. فسألها دون كيخوته عن اسمها ليعرف من يدين لها بهذا الفضل، لأنه فكر أن يشركها في الشرف الذي سيناله بقوة ساعده. فأجابته بكل تواضع قائلة إن اسمها لا طولوسا، وإنها ابنة مرقع ثياب في طليطلة يسكن في حوانيت سانشو بينايا، وإنها أينما كانت ستكون على أتم استعداد لخدمته وتعده سيدها. فرجاها دون كيخوته حبا فيه أن تضيف إلى اسمها لقب دونيا، وأن تسمى دونيا طولوسا، فوعدته بأن تفعل ما به أمر. أما الأخرى فوضعت في رجليه المهماز، وكان بينها وبينه نفس الحوار تقريبا الذي كان بينه وبين من نطقته بالسيف. فلما سألها عن اسمها قالت إن اسمها لا مولينيرا، وإنها ابنة طحان نبيل في أنتكره، ورجاها دون كيخوته أيضا أن تضيف لقب دونيا فتسمى دونيا مولينيرا، وعرض عليها خدماته وأفضاله. فلما انتهت هذه المراسم بسرعة وركض لم يشاهد نظيرهما من قبل، كان دون كيخوته يتحرك شوقا إلى امتطاء صهوة جواده والارتحال بحثا عن المغامرات، فشد السرج على روسينانته بكل عجلة ووثب عليها وحضن صاحب القصر الفندق، وقال له عبارات في غاية الغرابة يشكر له بها فضله عليه بأن سلحه فارسا، عبارات يستحيل إيرادها بحروفها. ولكي يراه خارج الفندق بأسرع ما يمكن رد عليه صاحب الفندق بكلمات لا تقل بلاغة وإن كانت أوجز، وتركه يرحل حيث يشاء دون أن يتقاضى منه أجرا. في الحلقة المقبلة الفصل الرابع فيما جرى لصاحبنا الفارس حينما غادر الفندق.